هواي بصراحة توصلني اسئلة، ليش تجيب شباب استوهم طالعين؟ الجواب مال هذا السؤال بهاي الحلقة. يا رخص القرار بحضرة اللي يشتاق، ويا كبر القرار بحضرة اللي يعقل، كونك لاسعك جمر الوفا يدليك، من غشمت روحك عالدرب تسأل. وقفت الزمن والنهر كف الروج، وسميت التوقف صورة للذكر. من شفت البذر يندفن حتى يعيش، حفرت الأحلام كلهن حفرة يم حفرة. ايش تعني لك الأماكن؟ عادت للأماكن مشهد امتاناك، وكلماتك البيض اللي قمت أرددها، أثار الناس أماكن تنسكن تنعاف. حظكم مو حلو. هم حظنا، هم حظكم؟ هم حظنا صدق.